هذه السايبر تراك معروفة بشكلها الغريب ذا، وقديش انها سيارة مرة قوية، والصراحة من زمان ودي اجربها لانه صعب تحصلها اصلا وما في منها كثير بالشارع. بس الكويس اني اليوم استاجرتها من واحد لمدة يوم كامل استخدمها على كيفي واسوي فيها اللي ابغاه. فبما انها اقوى سيارة ناوي احطها في اختبارات مرة كثير، اختبار السواقة في الخط، المميزات، السرعة، وهل هي زي ما يقولون من جد مدرعة وحش في الشارع ولا لا. فاللي ما يدري الحين قاعد اسوي سلسلة حجزت فيها اطول رحلة موجودة في العالم ترجعني للسعودية، تحديدا بيتنا في الجبيل، ومدة الرحلة 30 يوم وفيها بيكون 30 مقطع، والسيارة ما اتوقع وصلت السعودية للحين، فعشان كذا حصلتها في المدينة هذه وعلى طول حجزتها لاني ناوي اشتري سيارة كهربائية بعدين في المستقبل، فممكن تكون هذه. بس الحين بنروح نحطها في الاختبارات لانها موجودة تحت في المواقف. Let's go. طيب يا اخوان، احنا الحين هنا في الباركنج، زي ما تشوفون باركنج جراج. هذا طبعا زي درايفر، اللي يتذكر درايفر تيجي السيارات الرهيبه والاشياء دي تحصلها في الجراجات، فعشان كذا السياره دي ما ادري وينها، توني ماخذها بس ما ادري وين واقف الزبده بالضبط. فعندنا التطبيق هذا واللي هو المفتاح اصلا، ما ادري يسمع الصوت ولا لا. وين قاعد يسمع صوت؟ قربنا. هل هو متخبي هنا ورا ذا؟ وات؟ وين؟ ورا الستار ولا ايش؟ وش ذا؟ وش ذا المربع؟ وش ذا؟ ايش قاعد يصير؟ لا هذا حاد؟ اوكي والله حاد تو ماتش. وين العيال؟ ماني مصدق. وش ذا الشكل يا اخوان؟ وش ذا؟ اول مره اشوفه زي كذا قدامي زي الناس، نادر مره واحده شفته في الشارع، بس زي كذا قدامي بعد شوي بتكون عندي اليوم كامل. زين. طبعا السيارة حرفيا اتحكم فيها من هنا، كل شيء اقدر اسويه من الجوال بس. فابغى اجرب احط الشنطة داخل، بس ما ادري كيف افتح ذا. اخر ام القوة، كان زي البهبهاني. عادي السيارة عادي زي البهبهاني في زي كذا. ما يقفل. اما ما يقفل، يلا لازم اسويه بنفسي. بسم الله. وش صار؟ في احد صيح والله. ايش صار؟ في احد هنا؟ اسمع. وش ذا؟ اتوقع هذا صوت السيارة يمكن. خلينا نقول صوت السيارة. اوكي خلينا نقول صوت السيارة. ما في يا اخوان مساك، ما في شيء. كيف بفتحها ذي؟ لا يكون بالازرار هنا ولا ما ادري. طبعا ما اعرف عن السيارة ولا شيء، كذا سواح شفتها مرة قدامي قلت ابغى اجربها، فعشان كذا حجزناها عشان نجربها اليوم كامل. بس المشكلة ما اعرف ولا شيء عنها. حاشا قاعد يطلعون فيني. وين يا باليوم؟ بداية هذا الحين يشوفوني هنا ساعة ما اعرف ادخلها. نم الحالة يا شيخ، فشلت. الو اوبن دور. قاعد اتكلم انجليزي يمكن يفهم، فهمتوا؟ هذا اوكي فتح ذا. رجال هذا زي كذا بس اضغطه. الله يا طلع بس تضغط النور ذا بقوه وخلاص. هذا ساعه نشبت هنا. ولي المربع. والله كاني راكب طياره. تعرفون السبيس شيب، الطيارات الفضاء؟ حتى انا ما اعرفها يعني من داخل كيف شكل الاشياء، بس احس اني زي كذا راكب شيء زي كذا، فهمتوا؟ لانه ما في عندك طبلون، ما في شيء عندك هذا المقود مستطيل مو دائري زي السيارات العاديه. فصراحه ما ادري قاعد اسوي انا كيف بسوق هذه بعد شوي، لكن بنجرب. اوكي بنجرب كيف نطلع برا. مو طبيعي الشيء، كاني قاعد اسوق دبابه. والله الشيء ثقيل، السياره مره ثقيله. اللفلفه والاشياء هذه والتحكم فيها شوي لكم عليه. كان من جد كنا دبابه كبير مره. الناس قاعد يخشون في طريقه بس ما يعرف كيف يكشف، ما يعرف كيف يسوي شيء ولا شيء. كذا سوح عارف كيف مشيها قدام. فالحين ماشيين قدام احنا لين نحصلنا موقف فيه زي الناس. والله ما اعرف اسوق. ايش ذا القرف؟ حيهم باليوم من الوحش. عندنا السيارة هنا، ناخذ المفتاح معاي. أحسن شيء المفتاح هو الجوال. زي ما توني وقفت وكذا متوهق قاعد طالع في الآب، ما أدري كيف أطفيها، بس أتوقع إنها ما تطفي. يمكن ما تشتغل، ما تطفي، بس تركب تمشي. يا قاعد اخذ لهم تور. الزبده زحمه، صار تجمع شيء ما مداني وقفت هنا على طول الناس تجمعت. شو صار في تجمهر كبير على السياره، ما اقدر اسولف عنها. الزبده السياره طبعا استاجرتها، اللي ما يدري سعرها تقريبا 130 ألف دولار. فانا استاجرتها يوم واحد تقريبا ب 1000 دولار. اوكي من واحد تو شاريها ذا الشخص، تو ما صار له اسبوع. اوكي فانا حجزتها من عنده، كلمته زي كذا واستعملت كرت الشهره طبعا، فاعطاني السياره حقتها يعطيها الف عافيه. والحين قاعدين نفرفر فيها. اليوم بنجربها كامل، بتكون معاي. وش ذا؟ كأنه مكوك فضائي الشيء. Up close and personal. Yeah, but I can't get you inside because this car has to know you first. What? Yeah, what's your name? Adrena. Hey Tesla, this is Adrena. She's my friend. Hi Tesla.
طيب زي ما تشوفون عندنا هنا الداخليه، هذه المقاعد الخلفيه والاشياء ذي، ويلا صراحه مره وسيعه، تحس انك يعني كانك في بيت، عرفتوا. بس بالنسبه لمراحه الكنب مره مو مريح، جلد وزي كذا وقاسي مره، بريال تستحمل مدري كم يعني ساعة ساعتين هنا. في شيء لازم تعرفونه ان السيارة هذه مو نادر تشوفها في الشارع، لانه مو صانع منها كثير، بس صانع منها حبات قليل تقريبا، بس في الالاف زي كذا ما ادري كم، بس انه مرة قليل صانع منها، فنادر يعني تحصلها. وعشان تشتري واحدة زي هذه يبغى لك كم 5 سنوات، لانك انت اول شيء تقدم طلب انك تبغى تشتريها. فاللي اخذناها منه مقدم طلب من 2019 دافع ديبوزيت وما ادري وش عشان بس يشتري ترك هذا. فيا بعد 5 سنوات شراها، والحين احنا قاعدين نجربها. طبعا السيارة تتحول إلى تراك، اللي اسم السيارة طبعا نسيت أقول لكم اسم السيارة سايبر تراك، يعني إيش؟ هي تراك، ففيها حوض هنا، بس أنت أول شيء لازم إيش؟ تفتح الجناح ذا، فهذا اللي بنسويه الحين، إني المفروض أفتح الجناح. ليتس جو، وفك لكم ذا بعد عشان تشوفون. الله الله الوحش، الله الوحش. هل نشتري واحدة تسلا زي هذه ولا تسلا ثانية؟ لأن أنا الفكرة من الفيديو ذا لازم أشتري تسلا، لازم يكون عندي سيارة كهربائية عشان أكون محافظ على البيئة. باليوم الرهيب يحب البيئة. طيب عندنا هنا قدام المحرك، خلوني اوريكم اعطيكم تفاصيل على المحرك شوي. بسم الله، نفتح الكبوت. يا سلام، ما في شيء. طب السيارة كهربائية فالصراحة ما ادري وين المحرك، قبل شوي في واحد سألني صرفت له، ما ادري وين المحرك، اتوقع انه موجود داخل السيارة. هاي ميديوم لو. اوه لا، بهبط السيارة وارفعها، مستحيل هايدروليك كذا مهبطة للأخير، بحاول ارفعها فوق اعلى شيء. الهيدروليك. طبعا السيارة مليانة كاميرات، اوكي، في كل مكان في كاميرا، في كل شيء، في كل زاوية، فتقريبا يعني ما تقدر تسوي شيء، ما حد يقدر يسرق، ما حد يقدر يسوي ولا حاجة. بعدين بنختبرها في السرقة والاشياء هذه اذا حد يسرقها، بس الامان فيها كل زاوية تقدر تشوف احد. فما ادري، في ناس قاعدين يمشون جنب السيارة برضه اقدر اشوفهم. طبعا شوف عندكم هنا كاميرا، هذه الداش كام، ما يحتاج تركب، تلقاها موجودة على طول. عندك الكاميرات اللي قدام، الكاميرات الجانبية، في تقريبا 50,000 كاميرا في ذي السيارة. بس السيارة بشكل عام يعني تصميمها بيسك حرفيا، يعني زي ما تشوفون ما في الا الشاشه واحده تسوي فيها كل شيء، ما فيها زرار، ما في ولا حاجه، كذا بس الشاشه تضبط كل شيء في السياره، فمختصره سريعه. طيب عندنا تقييم الشكل زي طعنت الحافه حاده يا اخوان. عندنا تقييم الشكل كامل، اوكي، من برا ومن داخل. زي ما شفنا من داخل ما فيها تفاصيل، سوح شاشه بس تحكم في كل شيء. وبس الصراحه من برا مره عجبتني، ما ادري ليش، الصراحه من برا عجبتني. فاعطيت اوفرول كامل الشكل من داخل ومن برا، اعطيه 7.5 من 10 كامل. الشهرة استعملتها والله، استعملت كرت الشهرة مرة ثانية، معليش الكل قاعد يطالع فيني. سلام عليهم على السريع، حيهم، شو الاخبار، شو مسوين؟ يعطيكم العافية. بعدين بنزل اصور معكم، اوكي؟ مو على السيارة. طبعا الحين قاعدين ناخذها في فرة عشان نشوف كيف القيادة والاشياء هذه، لان ورانا تقييم القيادة. رول كوستر، والله كانك في قطار. انا مشكلتي مع السيارة شيء واحد، اول ما اشيل رجلي من الدعاسة تضرب فرامل بقوة، ما ادري ليش. سواقة حرفيا غبية مرة، تو ماتش غبية، يعني اتوقع انها مخصصة للاشياء الافرود اللي برا الشوارع والاشياء هذه، لانها تركب ذي الاشياء، يعني ميك سنس. بس السواقة في الشوارع والاشياء هذه خياس. نعطيها تسارع على السريع، نجرب من الصفر. 1 2 3. ما شاء الله. تلاحظون الشيء في السيارة في اللفات، شوفوا كيف الكفر كله يلف، حتى اللي ورا دبابة، والله دبابة الشيء ذا ما شاء الله. معانا طبعا صاحب جديد، خوينا ذا تو شافنا قاعدين نسوق وزي كذا، قال السيارة ما ابغى اجربها. Say hi Tesla and then your name so it does know you. Hi Tesla. استيشان. Let's go. نجرب التسارع الحين، بخرشه، اوكي بخرشه بالتسارع. Just say go Tesla. Go Tesla. This is crazy. Oh, I love this thing already. What do you do for a living, boss? Real estate. You know? Thank you so much, man. You will get there, man. You'll get there. I'll give you a picture. Look here. طبعا نظبط خوينا ذا بالصور عشان إذا قال لاخويا الشيء ذا يصدقونه، فهمتوا، ما يكذبونه، فهمتوا. I'll see you with you.
زد اللي بيسوي الحين هو اختبار امان السياره. اللي ما يعرف الاي مو الاي لاس فيغاس مشهوره بالسرقات، فغالبا يجون يكسرون القزاز وياخذون الشنط والاغراض اللي داخل والاشياء هذه. بس ايش ايلون ماسك يقول لك ايش؟ ان القزاز حق السايبر تراك اقوى قزاز ممكن تشوفه في الحياه، فالمفروض انه ما ينكسر. تمام، عشان كذا بنسوي الاختبار وبنحط شنطه، والشنطه هذه بنخليها وبنروح نفر في المدينه ناكل نخلص امورنا بعدين نرجع. هل الشنطه انسرقت؟ هل القزاز انكسر؟ ما ندري، بنشوف. هذا ليش وقف جنبنا؟ الشارع ايش كبر امه جاي يوقف هنا جنبنا على طول، واضح انه فيها سرقه الشيء. المهم خلينا السياره وطلعنا نفر بالمدينه شويتين ونصور بالداون تاون، يعني لان لاس فيغاس ما شفتها كثير. وبعدها مريت مطعم لان الوضع مره جوع فنحتاج نتغدى على السريع. طيب عندنا هنا الوجبه زي ما تشوفون، جريلد تشيكن، دجاج مشوي، وعند احسن شيء فيه ذا شبت لي انه عنده رز والدجاج والاشياء هذه، فاكلهم يشبع. اوكي، اغلب المطاعم هنا ما تشبع، فنظيف يشبع نايس كويس رهيب. هذه الوجبه تقريبا ب $21. نضيفها لصرفيات اليوم وبعدين نحسب كم صرفنا في اليوم كامل هذا، فنكمل ناكل نستمتع بعدين ناخذ لنا فره. طيب يا اخوان تونا رجعنا نعطيها البوري. الله سيارتنا هناك. فالأمة على التطبيق، على التطبيق ذا فكرة أسطورية، كواحد يضيع أشياء ما يحتاج مفتاح ما يحتاج شيء، بس كذا وخلاص. زبدة خلينا نرجع لموضوعنا، جايين نتأكد إذا شنطتنا موجودة، القزاز ما صار عليه شيء، أتوقع أمورنا تمام. الأمان أتوقع إنه كويس، المفروض إنه كويس. مع سالفة الكاميرات والأشياء هذه والأمان زي ما تشوفون عندنا لايف، كل شيء قاعد يصير أقدر أشوفه من التطبيق، كاميرات، إذا أحد قرب من السيارة، فكل شيء يصير في السيارة أشوفه من هنا. يعني إذا أحد كسر القزاز بلغ على طول يجون يمسكونه. مرة كيف أسطورية. تقييم الأمان في السيارة هو 10 من 10 أكيد. كاميرات، سيارة مرة قوية، قزاز ما ينكسر، إيزي 10 دبل. وانا ما قد شحنت سيارة كهربائية في حياتي، فالحين بنجرب مع بعض ونشوف بكم السعر، كم تاخذ وقت والاشياء هذه، لان عندنا الوحش هذا بنعبيه بعد شوي لان بنروح مكان نطعس فيه ان شاء الله. والله ثقيل ذا، نشبكه على طول، المفروض تشحن. اول مرة اشحن سيارة كهربائية، ليتس جو. اتوقع كذا ولا ايش؟ كيف ادفع؟ كيف اسوي؟ كيف اشوف؟ ما ادري والله. اي والله قاعد تشحن. اي تشحن. اللي بنسويه اني بحسب لها ربع ساعة بس نشحن فيها ربع ساعة، لان غالبا السيارات العادية للغاز انه اقل من ربع ساعة، 5 دقائق شحنة فل. فاحنا في عالم السرعة نحب شيء اسمه شيء سريع، عشان كذا بنخلي هذه يعني زي هذا من يوم جينا وهو صافط هنا قاعد يشحن يعني مطفش. بنشوف كم بتشحن في 15 دقيقة وهل هي كويسة للاستخدام زي كذا ولا لا. وش ذا القناة الرهيبة يا ابوي، والله ذا شكله رهيب. في قناة يوتيوب طحت فيها قبل شيء مرة رهيب، شوف كيف ذا اسمه أيمن المدري ايش، سبسكرايب يلا عشان يوصل 5 مليون. ودي اوصل 5 مليون، رهيب الرجال زي كذا عرفتوا، ودي نوصل 5 مليون ولا شيء زي كذا، ما ادري والله يعني كذا عرفتوا. الزبده ان السياره تطول مره وهي تشحن، فحصلت بالشاشه العاب كثير تقدر تلعبها وانت داخل السياره عشان ما تحس بالوقت يعني وانت تنتظر. بس حتى مع ذا المشكله كانت انه الشيء مره بطيء، وتقريبا السعر كان نص سعر البنزين، فما اشوفها شيء كويس، فعشان كذا تقييمي لها هو 4 من 10. بس ما علينا، في شيء رهيب الحين ودي اسويه. طيب نجي هنا نحط افرود التطعيس ما تطعيسنج. الله والله قاعد ترفع، قاعد تعدل الوضعيه. اوكي ليتس جو. شوف الكاميرا كيف اللي ورا. الله والله طرف قوي ما شاء الله. اختبار الافرود ليتس جو. يلا بسم الله نعطيها اللفه من هنا. ما شاء الله. ما ادري وين حنا بالضبط يا اخوان، بس انه المكان قوي. السلام ما شاء الله قوي، وحش والله وحش. طيارة يا أخي ما شاء الله. الكهرباء والله الكهرباء رهيبة يا أخوان. السلام بسم الله. والله مريح يا أخوان السيارة، قاعد طاعس أنا قاعد زي كذا بس إني مريح. يا سلام على الروقان، بس قاعد تسوق دبابة كاملة
مربى مصفحه ذي نايس. تقييم الافرود والتطعيس والاشياء هذه مره جامد الصراحه الاكسبيرينس، بس انه المشكله انه المكان مو مره بذاك التحديات والاشياء هذه اللي تطلع وتنزل والاشياء ذي، بس على التجربه السريعه ذي مره اسطوري، فاعطيه 9.5. لان اكثر شيء عاجبني الصراحه الكفر يوم يلف مع بعض. جامده السياره خلقت للمكان هذا، ترى هذه بيئه التطعيس والاشياء هذه، فعشان كذا في الخط مره ثقيله، بس على هذا خفيفه تروح تنزل تجي براحتك يعني. ف8 لا 9.5. طيب يا اخوان زي ما تشوفون هذه السياره حقتنا، والحين وصلنا لنهايه يوم 11، فلازم نقيم السيارة كامل من 10 ونشوف كيف كانت والاشياء هذه. وبرضه قبل خليني اقول لكم بكم اجرت الشيء ذا. طبعا اليوم صرفت ما ادري كم، بس انه هذه لحالها 1100 1090 دولار عشان بس يوم واحد افرفر فيها والاشياء هذه، فغالية مرة غالية، بس انه لازم اجربها اوكي عشان نشوفها مع بعض ونختبرها ونشوف السيارة كويسة ولا لا. اعطيها 7.9. طبعا رفعتها نقطتين كامل عشان الاتنشن، بس الشيء بس تمشي في الشارع الكل يراقبك، الكل يطالع وش السياره الجامده الاشياء هذه، فالاتنشن يعيشك جو مو طبيعي. والافرود حقها مره رهيب، بس السواق هي مشكلتي معها اللي مره ثقيله السياره، ما اشوف نفسي اسوقها في المدينه، فيا عشان كذا ما بشتريها. لا مو عشان انها غاليه ولا شيء، بس كذا. اتوقع نشوفكم بكره في يوم 12 اوكي. في اشياء ثانيه برضو مره جامده. الحين وير جود تو جو. اوه صح لازم نرجع السياره. وير جود تو جو. Yeah.